السلام البنات. كما كتشوفوا هنايا عندي تمر، يعني واحد الكيلو ديال التمر رطب. بغينا نصاوبوا اليوم واحد الحليوه اللي هي سهله بزاف وزوينه بزاف. كما كتشوفوا هنايا كما قلت لكم عندي كيلو ديال التمر معجن، يعني عندي قرعه ديال الماء زهر ومعلقه كبيره ديال القرفه باش غادي نسم التمر ديالي. غادي نحاول نبقى ندير ما زهر هي شويه بشويه وكنعجن في التمر حتى تنحصل على داك القوام اللي بغيت، يعني حتى تجي ما تجي هي رطبه بزاف ما تجيش قاصحه بزاف، يعني داكشي اللي غادي يصلح ليا باش نعمر. غادي نعجنها بحال هكا، بقى نعلق وبقى نرش بما زهر. يعني ما كتحتاجش بزاف ديال الماء زهر، يجي هاد واحد نص كاس هكاك، نص كاس ديال العنبه كافي. يعني هذا هو الشكل، هانتوما كتشوفوا بحال هكا، يعني ما تكونش جاريه بزاف وما تكونش رطبه بزاف. غادي نديرها في واحد البلاستيكه، يعني نقسمها على جوج وندخلها في واحد البلاستيكه، ندخلها في الثلاجه يعني واحد جوج سوايع ولا ثلاثه هكاك. بالنسبه لكم نتوما الا عندكم الوقت يمكن لكم تدخلوها ديروها كاع من الليل وخليوها حتى الصباح، يعني كتشد راسها مزيان ما كتبقاش بحال هكا يا تلصق ما تلصق لك لا في اليدين لا في والو، يعني كتحرب لها كما بغيتي كتخدم بها كيف بغيتي. هانتوما كتشوفوا يعني من بعد ما كملت جوج ديال السوايع في الثلاجه، يعني حربلتها وخرجت بحال هكا بهذه الطريقه هذه، يعني ما كتلصق لا في اليدين لا في والو. فاش تبرد كتكون زوينه، يعني كتساعدك على الخدمه. يعني بالنسبه للعجينه موجدينها قبل، يعني اي عجينه كنعمروا بها تنعمروا فيها كاوكاو ولا اللوز ولا الكركاع كتصلح، يعني العجينه كتعمر بها كاع التعمر هي هذه. يعني قلنا بلا ما نطولوا الفيديو. هذا هو هذا هو سميتو القطعه باش
قطعتها. يعني غادي بقى تخدموها على هذه الطريقه هذه. ملي كديروا صبيعات صغار على قياس كيفاش قطعتوا نتوما العجينه، وتسرحوها بحال هكا في النص ديال العجينه وتعاودوا عليها. يعني راه الفيديو باين، يعني ما يحتاجش كاع الشرح. يعني فاش نطوي عليها غادي نبقى نزيروها شي شويه من التحت، كنبركو عليها وكنحاولوا ندوروها بحال الشكل ديال الكعبه. يعني كتبركيو العجينه كتطلع، يعني تطلع الفوق وكتجي بحال هكا بحال الشكل ديال العجينه، بحال الشكل ديال الكعبه عفوا. كنتمنى الفيديو يكون واضح. كما كتشوفوا يعني ما كتلصق في الصبع ما والو. ملي كتبرد في الثلاجه صافي ما كتبقاش تعاود تلصق في اليدين. اللي كنأكد عليها البنات هما جوج ديال الصبعه القدام وجوج ديال اللور، يعني بقى تبركوا عليها مزيان باش كتلصق العجينه على التمر، يعني باش كطيب كيجي فيها الديكور زويون. غير هي البنات فاش نعمروا يعني ديك الكميه اللي عندنا ديال العجينه نخليوها واحد شويه تنشف، عاد ندخلوها للفران باش ما تطرطق ما تنفخ ما والو. يعني غتكون عندنا واحد البره اللي هي معقمه، وغادي نبقى نقلبوا الحلوه ديالنا ونتقبوها بحال هكا من التحت واحد 4 تقيبات ولا 5 ولا، غير باش ما تنفخش فاش ندخلوها للفران.
غنمشيو على هذا الشكل هذا حتى نسالي العجينه اللي عندنا. يعني من بعد ما دخلناها للفران وخرجناها، هذا هو الشكل النهائي ديالها. يعني كما قلت لكم كتجي على مزويناتها، وكنتمنى الطريقه تعجبكم.